السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحلى اخوات عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. فيديو جديد، وقبل ما ندخل الفيديو نصلي على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ندعي دعوة حلوة لإخواتنا في فلسطين وفي لبنان، ربنا ينصرهم نصرا مبينا مباركا من عنده، اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم ألف قلوب الأمة الإسلامية والعربية كلها على قلب رجل واحد. ندخل بقى نسمي الله كده ونقول يا بركة أسماء الله، بسم الله الرحمن الرحيم. وندخل النهاردة على وصفتنا. النهاردة يا بنات معانا طريقة عمل القراميط بالصلصة. طبعا أنا مش عارفة ده بيسموه ايه، سمك القرموط ده في بعض الدول العربية. شاركونا كده في التعليقات، قولوا لنا اسمه ايه عندكم، اسمه قرموط زي عندنا ولا ايه؟ اسمها القراميط القراميط. أولا كده هننضفه طبعا، وبعدين هنسلخ جلده كده. وبعدين هننضف الراس. طبعا هنا هي بطرخة ما شاء الله. آه، بشيل الزعانف بتاعتها وبشيل الجلد. وطبعا معايا ردة في ايدي، الردة اللي هي النخالة بتاع الدقيق. طبعا ما تعمليش برجيع، لان الرجيع فيه سفة. اللي هو الرجيع اللي هو بتاع الرز ده فيه سفة وهيلزق في لحم القرموط لما تسلخي الجلد. لكن الردة بتمشي ايدك وبتعملي بتشيلي جلد القرموط بكل سهولة. آه، طبعا في فيديو كامل، يعني هنا مسرعة الفيديو، في فيديو كامل على القناة قبل كده لطريقة تنظيف وسلخ القراميط، لو حابين ندخلوا شوفوه. هنا طبعا انا عشان دمج الفيديوهين مع بعض فمسرعة شوية. مم. عايزة اعرف رأيكم في الفيديو ايه؟ بكل صراحة. يا ترى بتحبوا الوصفة دي ولا لا؟ هنا خلاص بدأت اللي انا اشيل جلد القرموط. صلتوا بنا على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. على فكرة يا جماعة، هو لسه بيتلعبط في ايدي. حلوة بتلعبط دي. بجيب الجمل دي منين؟ ما علينا. طبعا لان جلد القرموط بيزفلط، فكل شوية انا بمشي ايدي بشوية ردة، لان الردة بتخليه مش يزفلط في ايدي. شايفين؟ مش بعرف امسكه لان هو جلد القرموط املس وبيزفلط في ايديا، فلازم اني امسكه بالردة يا جماعة. وانكم يا بنات ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب في القناه، فضلا وليس امرا. احلى بنات، عارفه ان انتم مش مقصرين معايا. بشكر كل اخواتي اللي بيدعموني. خلاص كده الحمد لله تم بحمد الله تعالى. شلت جلد القرموط الحمد لله. هبدا بقى انضف الراس، اللي انا احوش منها مثلا القلب والخياشيم الصغيره كده اللي جوه، او اي حاجه بقى ان هي تخلي السمك معايا زفر او حاجه، انا بشيله. اي زفاره بشيلها. طبعا ده القلب لازم اشيله، وكمان هشيل اللي هي الخياشيم بتاعته من جوه عشان السمك يكون نضيف وما يبقاش فيه اي نسبة زفارة معايا. كمان الراس القرموط بيبقى فيها من جوه زليطة وحاجات مش كويسة كده، فابدأ ان انا احط ردة واشيلها. طبعا دي كده حاجات زفرة برضو في راس القرموط عند منتهى الراس كده بين الجلد والعظم، فبشيله بكل سهولة. بيطلع معايا بالسكينة يا جماعة. هنا كده بكحته او بنجوره او بايه. بشيل اي مواد بتزفلط فيه، اي مواد مش كويسة، اي حاجة، اي نسبة زفارة بشيلها منه يا بنات. لازم ان انت تكحتي القرموط من ظهره ووشه راسه كده، من ظهره ووشه بالسكينة. هبدأ بقى ان انا اغسل واخلي بالي ان القرموط بتاخد غسيل كتير معايا. طبعا لازم اخبط راس القرموط كده على الجنب الحوض عشان لو في اي حاجة جوه تنزل. قطعتها. وهبدأ بقى يا بنات ان انا اغسل. على فكرة بتاخد غسيل كتير، ما تغركش ان انتي سالخة وشايلة الجلد، لا. وخصوصا راس القرموط، يعني انا مختصرة هنا في الفيديو، تاخد غسيل كتير. وارجع برضو ان انا اعملها بالسكينة كده، لو في اي مواد مزفلطة او حاجة تروح. ناخد بالنا. بنبه تاني للبنات الصغيرة ان القراميط بتاخد يا بنات غسيل كتير، لازم نغسلها مرة واتنين وتلاتة وعشرة كمان. شايفين هنا بقى معايا صابونة، اللي هي الصابونة السمرا دي، بتقطع اي زفارة. بغسل بسرعة كده بشيل القراميط او السمك معايا من مية الصابون بسرعة، لان انتم ملاحظين اللي انا سلخاه وهنا لحم السمك مفيش اي مادة عازلة، فهيشرب صابون معايا بسرعة. فانا بس مجرد بشيل الزفارة منه. طبعا ليمون بقى، وكتري واوعي تستخسري ليمون. كتري ليمون.
بعد ما غسلته وشطفته من ميه الصابون ليمون، وهنا بفتح بق القرموط كده واقوم حاطه فيها الليمونه من جوه يا بنات. دقيق قمح من عندك، ملح، معلقه كمون، وكل ده بتحطي بقى شويه ميه عليهم وتنقعيه لمده ساعه، ساعه ونص. وكمان فلفل على توم، اللي هي مش هرسة شطة، هو فلفل على توم كده، خلطة بنحطها في بنعملها نحطها في الفريزر. ودي سفندية صغيرة كده، بقطعها برضو عليها، وبرجع احط كمان بعد ما اقطع السفندية يا بنات بحط سفندية اسمها سفندية، برتقانة صغننة. برتقانة صغننة. وبعدين بحط كمان معلقة طحينة. طحينة بتقطع اي زفارة، لو في اي زفارة الطحينة بتقطعها يا بنات. دي معلقة طحينة معايا. صلاته بينا على الحبيب الله عليه افضل الصلاة والسلام. نقعنا القرموط او السمك بتاعنا قيمة ساعة، ساعة ونص، ساعتين، مفيش اي مشكلة. بعد كده بقى نقطع بصلتين كده 3 محترمين، بنحط نصهم يعني بنحط 3/4 بنحطهم في زيت على النار عشان هنعمل التسبيكة او الصلصة بتاعتنا. وبعد كده بسيب بقية البصل معايا. هتحتاجي في هحشي بيه راس القرموط. طيب، هنحط على البصل ملح وفلفل اسمر وكمون. عندك بهارات سمك حطي. وبعد كده هقوم عاملاهم بايدي كده، فركاهم او دعكاهم بايدي زي مرتة. دي مرتة انا بعملها عشان احشي بيها ان شاء الله راس القرموط. برجع للبصلة بتاعتنا خلاص كانت بدأت تحمر، عشان ابدأ احط عصير الطماطم عليها. معايا حوالي 1.5 كيلو طماطم فرماها في الخلاط، وهبدأ اللي انا احطهم فين على البصلة بعد ما تاخد اللون الذهبي الجميل ده. ايدي في البصل على طول يا بنات عشان ما تتحرقش مني. صلوا بينا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. صلوا على النبي، خلينا ناخد الثواب كده وحسنات واحنا في الفيديو. فرمنا الطماطم في الخلاط وحطيناها على البصلة بعد ما احمرت. انا ما بحرقش البصلة يا بنات. دي شكل التسبيكة بعد حوالي وهي بتغلي، يعني قولي بعد حوالي ربع ساعة كده. حطينا فلفل اسمر وكمون، ونكتر كمون برضو لان السمك بيحب الكمون، وملح وشوية سكر عشان نعادل حموضة الطماطم، لان انتوا عارفين يا بنات ان احنا كان حطينا عصير طماطم، فلازم نعادل الحموضة بشوية سكر. كل البنات الشطورات عارفة كده. معايا المرتة اللي انا كنت عاملاها، فاكرينها يا بنات؟ هحطها فين؟ هحطها في راس القرموط. وبعد كده هحط راس القرموط في الصلصة قبل بقية القراميط، لان بقية القراميط هتتحمر، فمش هتحتاج معايا وقت طويل، لكن الراس مش بتتحمر. هبدأ احطها كده في الصلصة زي ما انتوا شايفين يا بنات. البنات اللي معايا تاهوا مني ولا ايه؟ معايا شوية دقيق بحط عليهم بس معلقة كمون. وبعد كده بعد ما احط عليهم معلقة الكمون بحط السمك اللي معايا في الدقيق، وبنزل على الزيت على طول. ولازم الزيت يا بنات يكون مقدوح، اوعي تحطي في زيت طري. ليه؟ لو حطيتي في زيت طري اي سمك هيلزق معاكي ومش هيطلع مقرمش، والطبقه بتاعت السمك دي هتلزق ومش هيطلع مش هتبقى احسن حاجه. طبعا كان معايا البطاريخ. لو انتوا عارفين ان القراميط كانت فيها بطروخ كده مبطرخه، فقلت البطروخ برضو قمت حاطاه فين؟ قمت حاطاه في التسبيكه الاول، لان هو بياخد وقت في السي عن القراميط دي. البطروخ والراس بياخد وقت شويه في السي. حمرتها وحطيتها، سقطتها ودخلتها فين؟ في الفرن تحت الشواية. مفيش اسهل من كده. ايه رأيكم يا بنات في الشكل النهائي؟ ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب في القناة فضلا وليس امرا يا احلى بنات. وانا عارفة ان انتم مش بتبخلوا عليا، وان شاء الله بمشيئة الله نشوفكم في فيديو جديد. والسلام ختام، الى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي يا احلى ناس.